أهلا وسهلا بكم بالقناة. وصفة اليوم بسيطة جدا وهي صالحة للأطفال والكبار. تساعد بشكل كبير على التخلص من الزكام والسعال، وتخفض الحرارة عند الذين يعانون من زيادة الحرارة، وتسحب السموم من الجسم، وتساعد على تنقية الدم، وتساعد على التنفس، وتنظف الهواء، وتفتح الرئتين لتنفس أسهل وأفضل. وصفتنا اليوم هي عبارة عن البصل الني والجوارب. الوصفة بسيطة، تأخذون البصل وتقصوه بالنص، لا يفرق إن كان البصل أبيض أو أحمر، فوائده واحدة. يقص البصل ويوضع تحت القدم، وتلبس الجوارب ثم ينام الشخص. وأفضل وقت عمل الوصفة هو وقت النوم، حيث لا تريد للمريض التحرك، لكي تستطيع الزيوت في البصل أن تأخذ فعاليتها وتتصرف في الجلد، وتساعد في المشاكل التي تكلمنا عنها. يبقى البصل تحت القدم ليلة كاملة، ما بين 6 إلى 8 ساعات، وستلاحظون فرق شاسع في الصباح إن شاء الله من ناحية الطاقة وزوال أعراض الزكام. وهذه وصفة فعالة في أغلب الحالات من الاستخدام الأول، لكن إذا لاحظتم أن هناك أعراض خفيفة للزكام متبقية في اليوم الثاني، أنصح بإعادة استخدام الوصفة، ستدهشون بالنتائج إن شاء الله. لقد استخدمت هذه الوصفة بنجاح لأطفالي عدة مرات منذ سن 6 أشهر وما فوق، وهي بسيطة وغير مكلفة. جربوها وإن شاء الله ستفيدكم أيضا. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا أن تعملوا اشتراك في القناة لتدعمونا لإنتاج أكبر وأحسن إن شاء الله. وأراكم في فيديو آخر، ودمتم في حفظ الله.